አርዕስተ ዜና ፕሬዝዳንት ጊዜያዊ መምሕዳር ትግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ንውሓቱን ዘይተወሰነ ጊዜ ኣብ ፕሬዝዳንትነት ክቕጽል ተወሲኑ ቀንዲ ሕቶ ህዝቢ ትግራይ ንክምለስን ዝሐሸት ትግራይ ንክትህሉን ንኹሉ ዝሓቆፈ ጊዜያዊ መምሕዳር ምጥያሽ ከም ዘድሊ ተገሊጹ ኣብ ኢራን ዝካየድ ዘሎ ውግእ መፈለምቱ እምበር መወዳእቱ ከም ዘይፍለጥ ዘመላኽት እዩ ተባሂሉ ሰላም ጥዕና ይሃበለይ እዚ ቲቢኤስ ወርቃዊ እዩ ካብ ቲቢኤስ ቲቪ ዝፍኖ ዜና ብራኸ ለምውን ከም ወትሩ እዋናዊ ሓበሬታታት ሒዙ ቀሪብሎ ንሎሚ መጋቢት 29 2018 ዓ.ም ድማ ኣብ ዝተፈላለዩ ዓውድታት ዘድህቡ ሓድሽቲ ፍጻመታት ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ኣነ ናትናኤል ፈለቀ ሓቢረኩም ክጸንሐ ፈላማይ ዜና ሎሚ ዕለት መንግስቲ ፌደራል ምስ ፕሬዝዳንት ጊዜያዊ መምሕዳር ትግራይ ከካይዶ ኣብ ዝወዓለ ገምጋም ስራሕ ሕሉፍ ዓመትን ቀጻለ ኣንፈትን ንሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ንውሓቱን ዘይተወሰነ ጊዜ ኣብ ፕሬዝዳንትነት ክቕጽል ተወሲኑ ፕሬዝዳንት ታደሰ ወረደ ኣብ አዲስ አበባ ጌሹ ምቕናዩ ዝፍለጥ እንትኾን ሎሚ ዕለት ምስ ቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ አብይ አሕመድን ላዕለዎት ሰበስልጣን ፌደራልን ተራኺቦም ኣብ ኣፈጻጽማ ስራሕ ሕሉፍ ዓመት ብምድሃብ ብዕምቀት ምዝታዮም ተገሊጹሎም ፕሬዝዳንት ታደሰ ድሕሪ መሪሕነት ጌታቸው ረዳን ሓደ ዓመት ኣብ ሓላፍነት ዝጸንሐ እንትኾን ኣብ ቀጻሊ ናይ ሓላፍነት ግዚኡ ዝሰርሖ ዕማመ መልኪቱ ምስ ናይ ፌደራል ሓይሊ ምዝታዩ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ يرد تجري منجستنا كهلوا ما أخلنا كعبن بهراوي كمنا عدل ديلو ناي مرد عقما كبلن أقداسنا حدا ما أخل سلطان ملكتو TBS TV بتخطط النت الناصر حلو زمت أجندة مخانو زفلت يوم حدش الزبن سلطان بريزيدنت تادسون أب مملاس مسرتاو بهراوي حتون طلبن تجري مريحنا تاوي قد كتصاوت زلنا سنايت منيت نقلت بتزامد زينة معقب قدب جزء سلطان بريزيدنت تادس مقنعات بمقبار زتفلالي أبيات مخري ورداتات كتماتات تجري منقسنا تجري نبتقدم كل تشعن 13 عام تمرت الزنبرة من محدار كملس زتقلب وسانتات كم حلالف معلن تجليتهم بريزيدنت تادسنا بدي سبب باز جبر وجوزه ترئيسه أبلات بيت مخرج زوسان زين موسان أقدموا النات نجرهم كم زقني زرخبنا يحبريتها عم لقيتهم لو معلت أبيات مخري حايلة عبي عبد عدوان وعلى زكايران تقنا أب سرع جوائن من ملاس اتنبر من محدار تقريبا زوسان زي أب كالوت أبيات مخري ورداتات كتماتات ون ناي مقتصال عدل كم زلوا زرخبنا يحبريتها زملاقت كوينهم لو معلت كاب أدي سبب مزت سمع داق ماي شمت بريزيدنت تادس ورده تقارنوا سلز فتر بوليتيكان هزباو محدران تجراي ناب وتر كي يوصلوا سجات بزحات خوينولهم قدمي زبنات منجستنت هانيت وز محاضر زنبره حزب تجراي بحزب استمرت منجستنتن كابز حرمو نوي حزب جبران تخون إذا ناي جنرال تادس بريزيدنتنت نحزب تجراي ناب بحزب استمرت أسرع منجستي كسجاجرو تثبيتي جبر زتفلالي أبيات مخري ورداتات زوسن أزلوا وصانة نحزب تجراي ناب حدا جازتون زتفرم وعلى بريتوريا زفرسني قبل بوليتيكانيا أسجد جبر سلاسة قليتهم مرت كايدية أي تكايدن بزبل وترز تولع عقوينات نزل صعيب وزمت أماعتن كرسعيب اللون زبلة نبار تجادلاي أسجد جبر سلاسة زو سانزي اتمس منجست فيدرال تأثر سممع ملؤ بملؤ أفريسون أب حدا جاس لزوسد بونك حسب اللوزل وأي قبل نتكلنا أب زهاب وقال حبيرون توسخلنا اختشان 13 زنوار منجست الملس كله تلو تملسنا تخوينات القصق السعيا كلتشان 13 أي خانينا نتبهله الدوابة تمليو من انت حسا زي بلهم جنوسايد تخايف هسي من ناوي هاليكنا هنا حزونا ونملس مالت عيون ناو ونملس بهالان دينيه حزونا ما حسيناكم يا زلمه كنا ما حسيناكم ناب سلام كيدو سلازي انا نسيت حق منقستي حسكم تتخدو دقنا نبعلتنا سلامتنا حلفات استرفت علمينا ندفع الله زي اخويليه قال اي نعم الناس
أبي أحمد فصم الله كألن وعلى بريتوريا فصمن تقولوا أنا أبو إيو عبي نجار مثلاً وعلى بريتوريا أبي أحمد عايف فصمن بالصهمون يفصمكمن أبي أحمد زي كاتن مسيرة أول معت تن قلقالت توصلت زي كوينو أبلن عنكاف إيو نصهم من عنكافتيهم سلازين بعلهم فتشوا نبعلهم تفتشوا صبوا مسيري زرقاني زبل من تلني أب كلتي يوم تنك نايزة تجريزيا كلتي يوم تنك يوم نزاز نهتنا هو كتوني تنك خلتي يوم ناس أخطوس يتفتنوا ناس أخطوس يتفتنوا نصهم صار حاجة منقستيهم نصهم صار حاجة منقستي زي أخنا نقولكم جلي نحنا حزب تأميننا تفانا قلت برخا جزءنا توريرو حزب تأمين ما ندادي يلا مقعزي يلا ترانسبورت يلا صاحبي وحكمة يكالن عاوز تشين كنا هذي نوزي كندم حساب كالي نجار كالي سجمات كالي سجمنا كل تشين 10 سنة منقست خملس ندحريت مملاسو أنا محزن إيو لب زلوا سبزي كوستو على الله تاب حزو هقام الله دماي بسلام ما قدي يحتتم يقام بسلام يدلي زبل أمنتي زلني كند حتى حزب تجراي نخملسن زحاشة تجراي نكتهلون نقول له زحق أفق جزاو من محدار متياش يدل تباهلهم أب مزام زبن سلطان كلا أيزور جزاو من محدار تجراين نزل سعيبو زرع لو تاتنا دهبو بوليتيكيا أسجد جبر سلاسة مستقلنا حتى إرتان حيت غيرو نيرو أب تان حيتو شرح بلتقنان سنفنا قلتيو جزاو من محدارن وعلى بريتوريا نخيف التأمن حزب تجراي أفوي نخيب لين مخنيات كم زخنا مسجلته حزب تجراي أقات إموزلو تأجمن كقرف حقافين أساتفين جزاو من محدار كتكل اللو قبل قليتهم أت بوليتيكيا هلو مدرق تجراي مسجار زكال اللو زبلو سلتون تزاري بلوم توسخلنا أنا تحدث ورده قال ميدا سمع شو ميخيليو خمسي خيلي دمدامات له أنا تحدث ورده دحر حزي أنت تشمعوني لو تأيم سن أنت خدون لو تأيبنن تا حنتن فدرال منقستي تقرأي سلام كتكون تدليو حدش جزياو شققر منقست قوة منه تاب شد الشورحي كسا حد عمت جزيته وهيبوه كلن بارتيات تساتفوا له بمعرض حوحت 50 حداني 10% بالتك ونص 10 تخلت ودبات تلين 14 عملات كابينه زرلين تخوينم حوحت زم كل تسب حزو اتيو معرض سنكالت بارتيات يساتف نباريو عباتاو ايو ابونا ايو قديمي توهيلو زي كونه شلمات كوهابي يقولوا سلازي جزياوي شققر منقست قايمو كل نجر بهصص تفانقلتنا زملس فدرال منقستو قلطي في جزاء حراوسيو زركب نايدي دي ارس حتى خم بحدش ككايد تحززني هو جواز علىقا اتحزو زمرح جزياوي شققر منقزي سالي تحدثه مسا it is meaningless ترجم يقولون زبل ابنتي زلن أب تجراي داغماي كوينات نخيو اللعن زحلفت انتا نخي دقمن فلوي تنقاقا كم زدلي بوليتيكيا أسكيد قبر سلاسة حبيرو أب منقو ودبات حوحاتن بلتقنان زفتر زولو وطري نبعاتو زي حبس هزبي داغماي نابس أقم زأتو يزبلا أسقدم هزب تجراي سلام بيهجون حوية مريتون نكوينات انبي مبالو زمسكني وقبل قليتوم بدعن هل خنزولدوت أقم عادي يتفن هزبي يبرسن دا أمبر زقفتو ناي سلام بري سلازيلم رحت هايمانتن بوليتيكان ناب سلام إدوم كزرقحو تسوي لهم توسخلنا داغماي كوينات كيقول لا هزب تجراي كلب ملو هزب I'm sure هزب سلام دليلو تمقدي زي مرحسي نمبر هزب سلام دليلو تسعة شعتن تاميت هزبي خوينات يدلل عزي ندعي قمقمو رخم إلو ما يقمقمو نيفلتن هذا قمقمو صبايو نستبقن حزوني صمدنا حزنا دي سابقنا أعطينا يقولنا له أي كآلن أنا وتادري أي كآلن حد وتادر كتك عند حركينو بوزا حزم مالو ابن قرات له لوجيستكس قد الله
ፖለቲካ ባይታ ኣሎ ናይ ውዳበ ጉዳይ ኣሎ ናይ ህዝብ ደጀንነት ኣሎ ታሒዞም እዮም የለት ናይ ህዝብ ደጀን ናይ ህዝብ ነርሙ ሰጥፊኦም እዮም ህዝብ ትግራይ እኮ ከም ቆፎ ሰብረ ቆፎ ፖሊሲ ይኸይደራ ብክከላኸል ደድሕሪና መጽ እኮ ተሰውዩ እኮ እዩ ኣብቲ 17 ዓመት ተሰውዩ ኣብ ኤርትራ ተሰውዩ ሕዘብ ፀረ ጀኖሳይድ ተላዒሉ ትኩሉ ዝነበረ ዓሴት ዱሓ ኢሉ ፈሪሱ ሕዚ ስለዚ ሰላም ክመጽ ኣለዎ ግን ህዝቢ ትግራይ ክልብም ኣለዎ ክግደድ የብሉን ዞም ኩናት የደሊ አዲስ አበባ ናአቲና 4 ኪሎ ናአቲና ዝብል ዘለው ገለ ውልቀ ሰባትን ሚድያታትን አደም ተዝገበሩ ይሐይሽ ሰላም የድልና ውዕል መሰረት ውዕል ፕሪቶሪያ መሰረት ገርና አይና ናብዛ ሰላም ክልከድ ዘለና ህዝብ ልብ ክዕድግ ተኾይኑ ኖ ግደፉን ወለም ህዝብ ሓያል ኮይኑ ጾሞ ትግራይ ጀኖሳይደራት አርዒድዎም እዩ ሰለስተ መዓልቲ ስኽምባል ኣብ ትግራይ በትግራይ ደረጃ በዓለም ደረጃ ዓለም ዘስደመመ እዩ ስለዚ ዛ ሰላም ዚኣ ክትመጽ እንተኾይና ኩልና ልብ እንተዓድግና ጥራሕ እዩ ኩልና በግዚያው ጥቕም ክንዕደግ የብላን ይፈልጡ መመጻጻና ናይ ህዝብ ደጀነት ይፈልጡ እዮም ባይታ እንታይ ይመስል ይፈልጡ እዮም ስለዚ ዛረቦ ሰማዕኹዎ ናብ ኩናት ዝወስድ እዩ አየድልየናን ኣብዚ ብልጽግና ፓርቲውን ሽርሒ ግደፍ ብቕንዕና ዝህዝዚ ናተይ ህዝቢ እዩ ኢሉ ነዚ ሰላም ክሰርሕ ኣለዎ ኣብ ሰማያት ኢራን ብዝተወቅዐት ነፋሪት ኣሜሪካ ምኽንያት ብፓራሾት ወሪዱን 36 ሰዓታት ኣበይ ከም ዘሎ ከይተፈለጠ ጸንሐ ኣሜሪካዊ ኮሎኔል ብስርሒት ኮማንዶ ኣሜሪካ ድሒኑ ናብ ማዓስከር ኣሜሪካ ኣብ ኩዌት ከም ዝተወሰደ ተገሊጹ እዚ ስርሒት እዚ ዓቕሚ ኢራን ዝተረኣየሉን ናይ ኩናት መጀመርታ እምበር ናይ ኩናት መወዳእታ ኣበይ ከም ዝኾነ ዘይፍለጥ ምዃኑ ዝተመስከረሉ እዩ ተባሂሉ ሓተታ ቲቢኤስ እዚ ዕለት ነዚ ዛንታ እዚ መሰረት ብምግባር ኣብ ባህሪ ውግእ ውሳነ መራሕትን ጽንዓት ተዋጋእትን ዘደበ ኮይኑሎ ከም ስዕብ ክቀርብ እዩ ማስፈራራት አይደለም ምናገረው የኢትዮጵያ ህዝብ ሁኔታውን እንዲያውቅ ነው እዚህ አካባቢ የሚጀመር እሳት ተራ የመንደር ተራ የአካባቢ የክልል ግጭት አይሆን ፉል ፍሌጅድ ጦርነት ነው የሚሆነው ድንበሩ አይታወቅም አሁን ባለው የአካባቢ ኃይሎች ጣርቃ ገብነት ያለው በሶሻል ሚዲያ ያለው ጦርነት እናውቀዋለን ያየነው ነው አይደለም በዚህ ጦርነት ላይ ጥይት ጨምሪበት አገራችን ሁሉም የአካባቢ ባለጌ የሚጨማለቅባት ኮማሪ ቤት ነው የምትሆነው በሶሻል ሚዲያ ሳይሆን በከላሽን ነው እርስ በርሳችን የምንበዳደለው ስለዚህ በዚህ ሂደት ታንክ ቆጥሮ መድፍ ቆጥሮ አሸንፋለሁ ብሎ በዚህ እሳት በዚህ አዳጋ በዚህ ክርቢት የሚጫወት ኃይል የትም ይኑር በዛ ክርቢት ራሱም ይቃጠላል ይሄ ፉከራ አይደለም ስለ ጦርነት ካለኝ ዕውቀት አሁን ስላለው አካባቢያው ሁኔታ ካለኝ ዕውቀት ከምቲ ኣብ 2012 ዓመተ ምህረት ኩናት ትግራይ እንትቀራረብ እቲ ስሙ ወታደራዊ መራሕሲ ይብራሃ ዝበሎ ኩናት መጀመርቱ እምበር መወዳእቱ ኣይፍለጥን እንሆ ሕዝውን ታሪኽ ንባዕሉ እናደጋገመን ኣብ ውሽጢ ወርሒ እኳ ደኣ ካብኡ ኣብ ዝሓፀሩ መዓልታት ክፍጸም ትልሚ ዝተተሓዘሉ ኩናት ኢራን ብግዜን ብኩናትን ካብ ዝተተለመሉን ላዕሊ ኸይዱ ዓለም ብሓደ እግራ ደው እንትብል ተራእየሎ እማንዩ ኩናት ጅማሪኡ እምበር ፍጻሚኡ ዝፍለጥ ኣይኮነን ብሰናይ ጓሓቱ ኣያቶላህ ዓሊ ካሚኔ ካልኦት ላዕለዎት መራሕቲ ኢራን ብምቕታል ተጀመረ ኢራን በብመዓልቱ መስተንክርና ተሰምዐ ወርሑ ወዲኡ ናይት ካልኣይ ወርሒ ቀዳማይ ሰሙን መርጊፍ ይርከብ ሕዝቡን ብዝለዓለ ዋዕን ዘፍርሕ ድባብን ይቕጽል ኣሎ እንተኾነ ዜና ክኸውን ተሎ እተስተምህሮ ግን ኩናት መጀመሪ እምበር መወዳእቱ ኣይፍለጥን ዝብል እዩ
انتجمر زتودأ مسيلو استرأي جنا بقحاتو أورا بمقلا يستجمر أزوكينات إن حدر الناقوهارة زتقتل مرحي بحدش مرحينا تتكأ تلائمو زتوها لحيل بحر إيران ترائين تسمعين بزي فلتنا وشت بحر فنجي أبتأبي وشمت بحر هرمز النا قبرة مراخب نقد علم نوحشوان نقيرة اتوقينات ملحاسو كنوح جير ولو تسأنفيفو تحنفيفو استبهالة مسائل حيل سماين اتمنقست إيران ببزح خوانا بزشفنو رحقات عصفتات وسيخو نابر بعتيو أنفت النازنبة ترحو تريفو نعندر ولو لنا زتبهالة سماية إيران هاند بشفان رخيو زمناو نفرت أمريكا إنه قلبه إنه حزون أمريكان إسرائيل أبحث سير أوان زود إيلان جمر أوكينات معصوين مزازمو إن كي تفلت هيوت بلعي خيدلو عدنا عنوه يمرشلو انت خونا الزينة كخونتلو اتستمهرجن كينات مجمر إمبر موداتو أي فلت انزفليو بريزيدانت أمريكا دونالد ترامب إيران وشمت بحر هرمز نناي نقد مراخب كيف تخجبر ناير 4 ساعات جزيه قدب ذهبن تخون اتجزيه قدب لموليتي يبقعلو ازل على 10 معلتات إنها تناوحه زمت أمت انقطعتات حزي ناي مودات أيون تبهالي سمعلو حزن تزي تفتصيمو أرماجديناوي متقعتات أبي تقلالات تحت أرض إيران بنفصام نبزبنا يا نبره انتي نبره حنباشا من نبره نبزبلك أي عكن من اللي ساينا يلولو مرحت إيران جن نزمت انقطعتها مرحت أمريكا ميزان زقودلو مدنقاز فطورن زي سهرن قفعنا زربان طول يوم زتدمتو ترامب زي انت فتينو عالمنا من قد سيؤل مغزفتن كغيرو دوليلو كبلوون يفرارحو ملو ما أخلاي مراق حزنا نعاخم حاوسنا إينا نافتا جهنم من وردان تولون يحنيو إيراناويان كابز حالفو ورح جميرو بحيالان سراويت إنها تقدقتو أب عالم اتزنوحه 38 معلتات معزاو إنترنت نتا أنا قدو كوان تخونو حزوون نايوق مسارحتاتنا تونج أفتي مسائلاتنا تسألأي أبزي رخوة مستخزنو سلازخونو قران فخران تسألاتنا زومس أولوت إيلن نحنا إيراناويان حاوت راح زي كونس تسألاتنا موحات ون إنخ الرقرق مريت مخاناون إن حدرنا كنر إيكومينا يلوملو بحق إيرانن زيقاتاتان نزو كلو قد تساكيموم بتنكر مختا كساب حزم مصنحهم حيالنا تتعدن هزبان زملاخت كوينو أيو زليقو زلو انت خوان الزينا كخوون تلو اتستمهروجن كوينات مجمر إمبر موداتو أي فلت انزفليو أمريكان إسرائيل ود بزمسل عوز مسسو أوكينات بمعلتو نهارون متقون النوسخة مشنقو وشمت بحر هرمز النات أبقى عالم كتوصو زخبد نابز مسل كالولاو أتي وايركب صلوا هرمز أبزا أبكتما مقالنت أبيان قشاتن تقرايون موصحو أبعلتاو هيوتنا نور إزلنا لعلن تحتن أخل أبنتيو عالماو مرأي جير كانت مزن محازوت أمريكا مسأب من دنيتو زنبر عبيت هاجرات أوروبا زخنا إنجليز فرنساي جرمن كالقدما زقاتو خيوكينات بعلخ خاليو زبلاي مسلا بقرر انز حزن وشمت بحر هرمز نمخفات مس إيران نمسمع مع لعلن تحتن كبلا يرأي اللوا مساي انت تسمع معخن طرائخن إذا وشمت التحالف أنا زبلتن هاجرات دما إيران نزوت أورتو كيلا هرمز بمليونات دولارات النخفلا نمحلاف نب ملم ماتياتو اللوا زاقيدوكا بز ملم مات مهنيات كل تناي فرنساي مراقب بزبيلن محلافن يصبصبلو انت خوان الزينا كخون تلو اتستمهرجن كينات مجمري امبر موداتو أي فلت انزبليو إذا خمزيلون نحلو أبزا برشاويت مدري حزون كالي تاريخ تتصحيف له حزون حدش ناي هوليود فيلم زنعق عفكاز خدن لب سبزا دنقص تأمرنيا أوبريشن مفتسامو مجمر تنبر مودات خوينا زي فلت مخانو صبوق مرأيو كوينو لو نتفولي حايل ديلتا فورس حاويسكا حايلتات أمريكا بوحد وافريقا لتأمر أب مدر إيران سريحهم نعلم حدش أجندا هيبون والو كمزيلو كمزئيتو قداي قدم قرب معلتات F-15 زعينتا زمناويت نيوق نفاريت نابررو ناب كل سماي إيران زقاتو تاريخ زقيرو وتعدرات أمريكا سناي تصنحمن اتا نفاريت أب سمايتن كلا مستتصفحت اتوان نابراري شعون شعو كوان تترخبه عبقونو زنبرا أقداس كونريل كارجن نلع ل36 ساعات كي ترخبت أنحه بزدما أمريكا عبدت إسرائيل أرقدت اتهم قدم ورحي من معينة مكل خال أير أيبلو من تباحلهم بمرحي أمريكا دونالد ترامب كم أقول بقدماي منستر إسرائيل بنيامين نتنياهو زتزرب لهم إيرانوين كابزا أمس يوم بزي بهال مسارح نزان فاريت وقعهم انت ودقوا عالم تجرمهم مفلم تنبر مودات أخوينان عبي مخانو كم زي فلت بزرد زانتا يوم تعجبهم تصنحوا إذا جراموت زي كهاففة أوجتي بحر هرمزي زنبي زنبرة بسألة تانكتاتو زفلت 10 تزعينتو نايوج نفاريتون إيران كاسماي كم زقلوتو مرحت وياناي إسلاماو زبع إيران حبيرم نيرم إذن حزجن نيراناوين زتفلي فنان نأمريكاوين رئيس مدنان وليد نبرة انت خون الزينة كخون انتلو اتستمرجن كينات مجمر إمبر موداتو أي فلت انزفليو متقعت نفاريت وجا أمريكا حزق خالق وترسي عبوز متى أبكالي توسخ سجات آتيزور لي مثل إتا كابتا F-15 إجلس توقعت بباراشوت ورد كونريل كار نمحازن مدحانن كالق جبجفت إيرلو إزحنقو دارجان سلسته معلتات أجندان دبدابن إيران أنفت سحيتو حزس دودوك بهالكأنيلو بريزيدنت دونالد ترامب نجقنا ولاد أمريكان مدحان اتزز قدامي مينستر نتنياهو دما حلوات أمريكا
ኮነሬን ንምርካብ ኣለሽን ትብል ተራእዮም እዮም ኣብዚ ፕሬዚዳንት ኢራን ሞስድ ፔዝቪሽኪያን ካብ ኣብ ኢራን መንግስቲ ክንቅይር ኢና ናብ ወድና ኣዳሊና ተቐይሮም ክብል ብጭንቅን ፀበባን መራሕቲ ክልቲአን ሃገራት የዋጩ ነይሩ ነዚ ኣብ ምድሪ ፐርሺያ ዝወደቐ ወታደር ኣብ ትሕቲ ቁፅጥር ንምውዓል ኢራን ሰራዊት ኣዋፊራ ምልሻታታን ኣብ ጎቦታት ኢራን ዝነበሩ ነበርታን ኣሰማርያ ሰብ ካሳግም ህዝብታት ከይተረፈ ኣዋፊራ ሃየድሎይ ዝበለት እንትትኸውን ነዚ ሓዊ ዘዝንብ ወዲ ብኢዱ ሒዙ ንዘምፀለይ ድማ ክሳብ 50,000 ፓውንድ ክኸፍል እየ ክትብል ፃውዒት ገበረት እዚ ዝበለት ኣብ ሰማይን ከሎ ምሰንደደቶ ሻውን ሻቡ እዩ ዝነበረ ኣሜሪካዊ ኮኔሬል ግና ናብ ዝተኣሰረሉ ጎቦታት ኣፀጋም መልክዓ ምድሪ ዘለዎ መሬት ኢራንን እግሩ ካብ ዝረግፀላ ሰዓት ጀሚሩ ምስ ናይ ወገኑ ሰራዊት ርክበ ይቋረፀን ፀኒሑ ኣብቲ ከባቢ ምስ ዝረኸቦም ገለ ነበርቲ እውን ተራኺቡ ካብኦም ሓገዝ ኣይተፈለዮም ፀኒሑ ተባሂሉሎ እዚ ን36 ሰዓታት እዩ ኣሜሪካውያን ኣብ መሬት ኢራን ዝዓረፈ ወታደሮም ንምድሓን ብሚልዮናት ዶላር ዝቁፀር በጀት መዲቦም ብደርዘን ዝቁፀራ ነፈርትን ድሮናትን ኣዋፊሮም ናብቲ ዝዓረፈሉ ተንቀሳቂሶም ዒፉ እኳ ዘወርከይ ትብል ኣብ ሰማይ ኮይኖም መንገዲ ዓፂኦም እናደብደቡ ናብታ ርክብ ዝገበረላ ዝነበረ ቦታ ድማ እቲ ብዝገርም ስርሒት ዝፍለጥ ዴልታ ፎርስ ዝተባሃለ ኮማንዶ ብምድጋፍ እቲ ከባቢ ከቢቡ ብምኩሻሕ ተዋጋኣይ ብፃዮም ብከቢድ ውግእን ጅግንነትን No one is left behind ማለት እውን ገዲፍናዮ ንኸይድ ዋላ ሓደ ብፃይ የለን እናበሉ ጀግኖኦም ሒዞም መሰሲሎም ኣለዉ እንተኾነ ዜና ክኸውን እንተሎ እተስተምህሮ ግን ኩናት መጀመሪ እምበር መወዳእትኡ ኣይፍለጥን ዝብል እዩ እቲ ዝገርም ድማ ነዞም ልዕሊ 100 ዝኾኑ ኮማንዶታት ጽዒናን ኣብ ሓሸዋ መሬት ኢራን ዝዓረፈት ክልተ መጓዓዝያ ክባራት ሄርኩለስ ዝዓይነተ ነፈርቲ ምልዓል ዝኣበያ ኮይነን ኢራን ከይትጥቀመለን ናብ ሓሙኽሽ ትቀይሮም ብኻልኦት ድሒረን ዝመፃ ነፈርቲ ንምድሪ ኢራን አንቆልቂሎም እናረኣዩ ወፅዮም ኣለዉ ኣብ መወዳእታ ኣርኪቦም ተኽሲ ካብ ዝኸፈቱ ወታደራት ኢራን 5 ዝተቐተሉ ኮይኖም ኮማንዶታት ኣሜሪካ ግና ታሪኻዊ ጅግንነት ሰሪሖም ኣብ ኩዌት ናብ ዝርከብ ማዓስከር ሃገሮም ተመሊሶም ዝብል ዜና ኣብዚ ጸልማት ቅንያት ኩናት ኢራን እዚ ካብ ዝተረኣዩ ኣገረምቲ ወታደራዊ ስርሒታት እቲ ሓደ ጎልዩ ዝመፀ ኮይኑ ተመዝጊበሎ ድሕሪ እዚ እዩ ታሪኽ ንባዕሉ ደጊሙ ዝተባሃለ ኣብ ውግእ ኢራቅ 14 ታሕሳስ 2023 ከምኡ ቋፃፅራ ኣውሮፓ ነበር ፕሬዚዳንት ኢራቅ ሳዳም ሁሴን ካብ ዝተሓበአሉ ጉድጓድ ፍሒሮም ምሰውፅዎ እዚ ዜና ንዓለም እንትብሰር መራሒት ግንባር ዝነበረ ፖል ብሪመር ከምዚሉ ነይሩ ዝኸበርኩምን ዝኸበርክንን ረኺብናዮ ኣለና በእንግሊዝኛ ሌዲስ ኤንድ ጀንትልመን ውጋትህም በለ እዚ ድሕሪ ዓመታት ድማ ፓል ከም ዝበሎ ትራምፕ እውን ትማሊ እቲ ቃል ደጊምዎ ቃል ፖል ከም ዘለዎ ወሲዱ ረኺብናዮ ኣለና ውጋትህም ክብል ብዝለዓለ ኩርዓት ንዓለም በሲርሎ እንተኾነ ዜና ክኸውን እንተሎ እተስተምህሮ ግን ኩናት መጀመሪ እምበር መወዳእትኡ ኣይፍለጥን ዝብል እዩ ናይ ዝተሓጓስ ፈላማይ ተኻፋሊ ዝኾነ ቀዳማይ ሚኒስተር እስራኤል ቢንያሚን ኔታንያሁ እውን ታሪኽ ንባዕሉ ምድጋሙ ዝነግር መግለፂ ሓጎስ እንተቐምጥ ተራእዩ ኣብዚ የመና ኣፀጋሙ ወፍርን ኣብ ዓለም እናተዘንተወ ዝነብር ዓወትን ተሳተፍቲ ምዃንና ንሕበን ምስ በለ ዓብይ ሓው ዮናታን ቅድሚ ዓመታት ምስ ተሰወአሉ ስርሒት 9 ደቃይቕ ኣብ ኢንተርቪው ኣዛሚዱ እዩ ነዚ ናይ ሕዚ ኦፕሬሽን ዝጠመቶ እቲ ተኣምራዊ ስርሒት ኮማንዶ እስራኤል ብምትእሳር ዝገለጸሉ ምኽንያት ድማ ዮናታን ዝበሃል ሓው ዝተሳተፈሉ ምንባሩ እዩ እቲ ታሪኽ ከምዚ እዩ እስራኤላውያን በአውሮፕላን ተጠሊፎም ንኡጋንዳ ምስ ተወሰዱ ነዚኦም ልምልቃቅ ድማ ኮማንዶ እስራኤል ናብዚ ወፍር እቲ ወፍሪ ኣብ ታሪኽ እስራኤል ከም ዓብይ ወታደራዊ ወፍሪ ዝፍለጥ እዩ ዘመዝገቦ ዓወት እውን ንእስራኤላውያን ገዚፍ እዩ ናይ ሎሚ ስርሒት ምስ ናይ 9 ደቃይቕ ኦፕሬሽን ብምትእሳር ኣልዒልዎ ኣሎ ቢንያሚን ኣብቲ እዋን እቲ ምስ ተባሃለን ኣብ ታሪኽ ዝፍለጥን no one is left behind ዝብል ባህላ ምግላጹ ደረጃ እዚ ናይ ዝሕዘ ኦፕሬሽን ክንደየናይ ዓብይ ምዃኑ ይዝረበል ኣሎ ለምውን ከም መዘከርታ ዝተጠቀመሉ ቃል ንሱ እዩ no one is left behind إذا بحالازي مزخاخر يونتان حاو مغلاص هلو سرحيتن غيرو تطقيمو للو انو حزون مجمرتو انبر موداتو زي فلت كوينات ايران نعلم نحمسه دم النفسه كتماتات نعلو نعلم سقاتا قميطو يقصللو زتودبو مريحنا زلوم عدم زفقرو نبهراو روحاتاتهم زسوو حزبتاتن مرحتهم no one is left behind يبلو قديفنايو ان خيد ولا حدا بصايلن كمالتيو انت خون الزينا كخون تلو اتستمهرا جن كوينات مجمري انبر موداتو أي فلت انزبليو سلامنا علم سلامنا تقرأي أب موداتا زينا TBS TV سرع فنوا كاب زجمر الأوان فلمو ببور حفولي نايت خرات أنفتنا نتسرى زينا نمرباتن كاريتو أب مفنا مصلح الذكري إذا حزنا يزلنا ورح مقابيت أب تقراين زحلفو حموش عمتات زقات سألو عبيت هزباو تساقامات حزوون صفحات عمقة وسيخوم يخدو مهلاهم سعبوم يفرس زلو خبر بهير يعزز زلو دموق تاريخا يبتن زلو من نتاو بقتان سقات كوينات حوسو وكفترو أب زخيل ودقات
ዘድሃበ ኮይኑ ናሃር ኩናት ንምክልኻል ባይታ ሰላም ንምስፋሕን ክምቹ ኣብ ኣገዳስነት መጠሻ ሓድሽ መንግስትነት ትግራይ ዘድሃበ ይኸውን ብቐንዱ ኣብ ልሂቃንን ፖለቲከኛታትን እቲ ዓዲ ዝረኣዩ ዘለዉ ተኽንታት ተቃርኖታትን ረብሓ ህዝቢ ሒዞም ዝኸዱ ጎነፃትን ተኣሪሞም ማእኸልነት ህዝቢ ትግራይ ናብ ንቡር ምምላስን ኣብ ምጥጣዕ ክብሪ ብሄርን ሓለዋ መንነትን ታሪኻዊ ሓላፍነት ዝዋፃእ ሕብረተሰባዊ ትካል ምጣሽን ቀንዲ ትኹረት ዝወርሕዝ እዮም ትግራይ ካብቲ ኣትያቶ ዘላ ኩሉ መድያው ፀገም ክትወፅን ህዝብና ናብ ግቡእ ክብሪ ክምለስን ኣብ መንጎ ኣሕዋት ዝህሉ ሰናይ ኣገዳሲ ምስ ደጋዊ ሓይልታት ዝግበር ልዝብ ኣዋፃእ ምዃኑ ዝኣምን ትካልና ኣድላይነት መጠሻ ባይቶ ዝምልከቱ ዝተፈላለዩ ትሕዝቶታት እናቐረፀ ይፍንወሎም ጠቕላላ ዜናን መደባትን እውን ናብዚ ናይ ትኹረት ኣንፈት እዚ ዘነፃፀረ ክኸውን እዩ እዚ ፍሉይ ኣገዳሲ ኣጀንዳ እዚ ንሎሚ በዝስዕብ ሓሳብ ክንጥምቶ ማከበል ዝወለ ሰባት ኩሉ ግዜ بتفطرهم نا أوري بحري نا حيل بحر الحاسوات له بتفطرهم دم نا يسب بحري الحازو له طب نا يسب بحري الحازو هم تخدم له ذله بسلاماوي بهجاوي من قدي بديمقراطياوي من قدي كقالو سلدلي تفطروا أوري له هنا أتحساس واحد تفطر سوي دم بحيلي بقولوت بتقرنتي خدي الدل سلازي تبحيلي بتقرنت من أوري من قدي خدي يدل لا حيلي هنا كائنا من قبل هناك أيخدكاي كأخدكاس أيخدي كل جزء نعيشه كل جزء عين موتي نهاية أرنت جبنة يولي بفتسم سمقتها نورت مودام جبنة يخون جبنة ما نايرم عادي تنام جمر زعب زي أكو شاو زوجتي أول ما أنا قاعد أبدي خلنا تقعد لا تيجي بخس سعيد دلي ميجي مرة هذا الدليل كوخذ كت أرنت يخون تيز بخد الدليل يكون جراكوي تيز بخد الدليل كسلام كل دليل سلام كل دليل لمعات كل دليل ديمقراطية وسرعة الدليل أما قلنا سرعة كور قل يدلي ديمقراطية سرعة كفصفنا اللي دلي لمعات كابد خنت كلا كنا قفيل دليل نهاز دليل زين جنها امتحان توظف لك حيالات سوق الوقت أنا أوري بحر حزون المسافات قد لابد لين دليل من قد يقول حوم له لابد لين دليل من قد سلازي حزبنا نقح إمبي لتقرنت إمبي لخنات بل أنا دي أمي لغتك تحلل دخل بل أتسلام بالغي أتسلام بالغي كل التدقنا نواريغي ولدن ولد نبالغي عدا عباس نيرو عدا مرعا عدا عبيتي عدا منسي نيرو عدا مرعا عدا تستاي نيرو عدا طعام أنت هذا كله نبي هلو تزبنا سلامي بلالو كبراتن كبرانن نلومي زدالنا يوم زيناتات أبز زازيمنا لنا مثل زيناتات ساعات حبيركم تسأنا حقناتنا الفلك أنيرة حزد ما مزترفوا مدلواتي بإس تلفزيون سنايت عن حد كونا لكم يمنا سلام